مساء الخير على حضراتكم وحلقة جديدة من شباك خير الله. حلقة اليوم بعنوان أكبر تعويض في تاريخ حركة المواني البحرية بالعالم في كروش الجنرالات في مصر. حضراتكم تتذكروا في 23 مارس 2021 جنحت السفينة إيفر جفين، وتسبب هذا الجنوح في إغلاق المجرى الملاحي لقناة السويس. طبعا منذ ذلك التوقيت وتلك الفترة دخلت قناة السويس وفريق التفاوض أحد أهم أعضائه المحامي المقرب من النظام العسكري في مصر خالد أبو بكر، المستشار القانوني لهيئة قناة السويس. خرج علينا خالد أبو بكر في زحمة مسلسل الاختيار وانشغال الجميع به، ونسب القلش الفلكية التي لم تحدث في تاريخ مصر فيما يتعلق بمسلسل درامي. يعني في الزحمة بتاعت المسلسل قال تصريح خطير في مواقع السامسونج، قال إن الدولة المصرية حصلت على أكبر تعويض في العالم في تاريخ الملاحة البحرية، لكن بنود الاتفاق سرية. تاني، لكن بنود الاتفاق سرية. وطبعا ظاهر كلام على الشاشة أمام حضراتكم، وسنضع روابط في وصف الفيديو. وقال إنه إحنا وقعنا على كده، وده جزء من نجاح المفاوضات. خدنا مبلغ تعويض محترم جدا وقاطرة حديثة من التعويض، وكان الأمر مجديا لما تحملته الهيئة من خسائر، وتم الإفراج عن السفينة وحصلنا على مبلغ التعويض بالكامل. المبلغ سري، وهذا لا يحدث إلا في الدول التي تحكم من خلال عصابات. حق المجتمع في المعرفة هو حق تكفله كل الدساتير حول العالم، ولا يوجد مجتمع يتم تغييب المعلومات عنه إلا في التكايا العربية وما أكثرها، وفي القلب منها طبعا مصر التي تحكم من قبل جمهورية العساكر. مفيش حد يعرف الناس دي أخدت قد إيه المبلغ، راح فين، جرى إيه اللي حصل. مش من حقك تعرف، ولا من حق أعرف، ولا من حق أي حد يعرف. زي ما الأيام الماضية بيقولوا إن هما في استثمارات بينهم وبين قطر، وبينهم وبين الإمارات، وما بينهم وما بين السعودية، وإن هما بيستثمروا معاهم بمليارات الدولارات، واتضح إن لا هو استثمار ولا حاجة، وإن هي عملية لبيع الأصول. كل حاجة بتتم في مصر بيتم التلاعب بالألفاظ. لماذا السرية وعدم الإعلان عن المبلغ الضخم بحسب وصف خالد أبو بكر، واللي قال إن هو سابقة ولم يحدث في تاريخ الموانئ البحرية من قبل؟ ليه الجنرالات في مصر ما بيعلنوش عن المبلغ؟ المعلومة اللي أنا عاوز أكشف لحضراتكم عنها، ومصدري هنا مصدر غربي، المعلومة التي أريد أن أكشف عنها هي مصدرها غربي وليس مصدر مصري. قال لي أن الشركة المصرية وفريق التفاوض هو الذي اشترط على الشركة المالكة للسفينة عدم إعلان المفاوضات وتفاصيل المفاوضات والنتائج التي ستترتب عليها. وده هنا بيطرح سؤال كبير جدا: لماذا لم يتم الإعلان؟ بالتأكيد حضراتكم عارفين كما يحدث إن المبالغ دي جزء سيدخل إلى قناة السويس، والجزء الأكبر والأضخم سيخرج إلى حسابات كبار الجنرالات بالخارج. ده بيحصل، حصل وبيحصل وهيحصل طالما استمر حكم جمهورية العساكر. لا أريد أن أطيل على حضراتكم،
أردت أن أكشف عن هذه المعلومة الخطيرة في زحمة مسلسلات رمضان. ولن نرى خير، أكرر، لن نرى العدل في مصر إلا بإعادة العسكر إلى السكنات وتأسيس الجمهورية المستحقة، دولة الحرية والسلام والمساواة. نلتقي في فيديو آخر. تحياتي.